السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله كامل تكونوا بخير ومهنيين يا رب. مرحبا بكم في لاشين ديالنا أسرة. اليوم ان شاء الله حبيت نشارك معكم وصفة المحاجب الغنية عن التعريف. وبما انه هاد الاكلة شعبية ونحبوها كبير وصغير، حبيت نديرها لكم كما تاع زمان. وهاد المحاجب من ايادي امي، ربي يحفظها ويحفظ جميع امهات المسلمين ويرحم المتوفيين. هي اللي عجنت ودارت كلش، انا جيست كنت نفيلمي هذا ما كان. هاد المحاجب على باز جايين غير بسميد، ما درنا لهمش فارينة وتاني معجونين مليح. نبداو على بركة الله بالمقادير وطريقة التحضير. استعملنا في هاد الوصفة حوالي 600 غرام تاع سميد رطب. اهم سر لنجاح عجينة المحاجب لازم ضروري يكون السميد رطب. سمحوا لي كدرت المونتاج سيبريما لي هذاك المقطع تاع كي درت السميد في الجفنه مع الماء، دونك معليش نتوما كميه السميد ديروا على حساب افراد العائله وعلى حساب شحال راكم حابين ديروا من حبه. اول حاجه تبداي بها كيما راكي تشوفي في جفنه، ديري كميه السميد اللي تحتاجيها وشمخيه بشويه ماء. والحاجه لا بليز امبورطونت هنايا سي كو في المحاجب ولا المسمن كي تشمخي السميد خليه شويه ناشف، باسكو من بعد تحطيه في ساشي ويطلق. سيرتو السميد الرقيق لازم ما تشمخيش بزاف، جيست يتلم لك السميد ديالك، حبسي الماء ودلكيه. كيما راكي تشوفي درت غير شويه ما راهي بشويه العجين، دونك ما تكتريش الماء كيما قلت لك، ودلكي دلكي دلكي بيان كوم يلفو. ومن بعد موراها جيست كي تكملي دليك وتحسي لاباط تاعك ولات شويه ليس، ديري في ساشي وخليه يروبوزي، غطيه وخليه كوتي روبوزي. وروحي حضري التكتوكه ديالك لانه لازم تكون بارده باش كي ديريها فوق العجين ما يتقطعلكش. واذا كانت كيما نقولوا جايه شويه مشمخه ديريها في كسكاس تقطر. الحشو ما صورته لكمش باش ما يجيش الفيديو طويل، وكل واحد كيفاش يحبوا. كاين اللي يديروا فيونداشي، كاين اللي يديروا بالطون فرomage زيتون، حنا درنا غير بالبصل وطماطم وفلفل، دونك تكتوكه العاديه وزدنا لها شويه حار. حبينا نبازيو لكم على العجينه هذا ما كان. بعد حوالي ساعة، وإذا كنتي مزروبة نصف ساعة على الأقل، عاودي روحي للعجين ديالك، نحيلو هذاك الساشي اللي درتيهولو وزيدي دلكيه بوندون 5 مينيت، لأنه كي حطيتيه في الساشي ديجا راه تعجن هذاك الساشي بمثابة تعجنتيه، دونك يعاون بزاف هذا الساشي. هاد السميد ما شاء الله روعة، يعجن مليح. دونك كيما راكي تشوفي، وضيفي له الماء غير بشويه وقعدي تدلكي فيه حتى يدخل لك هذاك الماء مليح في لاباط. كي تكوني تدلكي ما تقطعيش العجين. الله يبارك، النبابل راهم يخرجوا من دوك تنمو هاد السميد يعجن. الله يبارك، نسا تاع بكري الفحلات يعني كانوا كل شيء يعجنوا ويتعبوا عليه، ماشي كيما احنا تاع دوك نحوسوا غير بدون عجن بدون دلك في اقصر وقت في اسرع وقت. بعدها مباشرة ادهني سنيوة ديالك بالزيت، وبداي قرصي العجين، شكلي كريات ابي بخي قد حبة مندارين. وهذه ترجع ليكم، كاين اللي يحبوا المحجوبة كبيرة، كاين اللي يحبوها صغيرة، دونك كل وحدة تقرص كيفاش تساعدها. وكي تكوني تقرصي عاوني روحك بالزيت، اشاك فوا تكوني حتقرصي شمخي يديك في زيت صونغو هكا باش تضمني ما يلصقلكش العجين في يديك. كي تكملي الكريات كامل زيدي دهنيهم شويه بالزيت باش ما ديرلهمش هذيك الطبقه اليابسه من فوق وما ينشفولكش. بعدها مباشره عاودي غلفيهم، ومن افضل هذاك الساشي يلمسهم باش ما ينشفوش. وزيدي خليهم يرتاحوا على الاقل نص ساعه،
العجين على قد ما يرتاح على قد ما تجيك الخدمه والغيزيلطا مليحه. بعد حوالي نصف ساعه ديري الطاجين تاعك يسخن وبداي تطلقيه في هذوك الكريات. بداي تطلقيهم شويه في الوسط ومن بعد تشديه وتجبديه من لي كوتي. فوالا سيرتو لي كوتي لازم تجبدي سينو تجيك تبقى خشينه. ودايما عاوني روحك بالزيت اشاك فتكوني راح تطلقي كاش حبه، عاوني روحك بالزيت مي ما تكتريش بزاف سينو يجوك ميدمين. كي تلاقي هذوك الزوج طبقات جوست يتلاقاو حبسي ما ديريهمش بزاف فوق بعضهم باش ما تجيكش كوش خشينه في الوسط. وبالنسبه للحشو كاين اللي يحبهم معمرين كاين اللي يحبهم فارغين، دونك اذا حبيتي ديريهم متوسطين ديري قيس 2 ملاعق كبار تاع الحشو اللي هي تشكتوكه. وبالنسبه لطريقه الطبق كل واحد وكيفاش يطبقهم، انا نشفى جدتي ربي يرحمها كانت تطبقهم بهذه الطريقه، دونك هذه هي طريقه زمان اللي يعني شافي عليها واللي بكري يعتمدوها الجدود، وكل واحد كيفاش موالف يديرهم. كما راكم تشوفوا بعدها مباشرة درناهم يطيبوا فوق طاجين تاع الحديد. شوفوا الله يبارك شحال جات شابه الحبه هذاك الطاجين في هذا الشكل تاع النواره ما شاء الله. هي جات طيبه بيان برك كي فيلميت ماهيش تبان مليح صراحه. سخانه بزاف في الكوزينه سيرتو مع الطاجين. ربي يقدر كل مره راهي تتعب وراهي طيب في هذه السخانه باش تفرح عائلتها ووليداتها. مي ما نكذبوش على بعضنا المحجب ملاح سيرتو مع البحر. نخليكم تكملوا بقية الفيديو وما بقى لي غير نقول لكم إلى الملتقى إن شاء الله مع وصفات جديدة. ما تنسونيش بالجيم والبارطاج هكا باش تلحقكم كل وصفة جديدة وتشاركوها مع أحبابكم ويستفادوا منها إن شاء الله. سلام.